ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا نحضر مع بعض كده اللانش بوكس اللي هاخده معايا بكره في الشغل، ونحط فيه الفطار بتاع الدايت بتاعنا. كان معايا كده من امبارح بالليل بطاطاية اتعشيت بيها، قلت اتعشى كده بيها واحضر بتاعه الصبح معايا، بس كانتش مسكرة قوي فحطيت عليها معلقة عسل. دي اللي فاتت دي اللي كنت هاكلها واتعشى بيها، ودي بقى حطيتها في اللانش بوكس عشان اخدها معايا بكره. كده بقى الفطار معايا هنحضر بقى معايا زيتون، ومعايا العيش اللي احنا عملناه ده القمر. اكل عايزه اقولكوا طعمه تحفه وحلو قوي. ومعايا فلفلايه ومعايا بيضايه ومعايا العلبه دي فيها جبنه رومي، والجبنه الرومي تنفع في الدايت عادي طالما بتاخديها بكميات قليله، ما تكتريش منها. والبضايه تعالوا بقى هنعمل كده. حطيت البضايه في طبق، حطيت عليها شويه ملح قليلين عشان الجبنه حادقه، وشوية بابريكا وفلفل اسمر، وقلبتها كده بالشكل دوت. ومعايا الطاسة على النار فيها معلقة زيت زيتون، وهنزل بقى بالبضاية. بس انا مش عايزة افرد البضاية قوي، هلمها كده على بعضها عشان انا هحطها في نص الرغيف بس، مش هحطها في الرغيف كله. بس طبقتها كده بالشكل ده على بعض وقلبتها الناحية التانية. ومعايا بقى العيش اهو، بصوا بيتفتح وحلو. بس هو عيبه الوحيد يعني ممكن يعجب ناس تانية، انما انا لأ. بس انا خففته قوي. المرة الجاية ان شاء الله لما اجي اعمله مش هخففه قوي، يعني ما يبقاش كبير وخفيف، اخليه صغير ويعني بحيث ان هو يبقى فيه عيش، فيه لحمة كده. حطيت بقى الجبنة وحطيت عليها حطيت الجبنه في البضايه، وحطيت عليها الفلفل اللي كان معايا. عايزه اقول لكم ان الفلفل الاخضر مع الجبنه الرومي بيبقى طعمه تحفه. حطيتهم بقى كده في اللانش بوكس، وحطيت شويه فلفل الوان، وحطيت زيتونه عشان تدي طعم للاكل كده. وخدتهم رحت الشغل، وطلعت بقى كده بصمت. وبعد كده طلعت على المكتب فوق، وقعدت بقى اشتغلت لحد ما جه ميعاد الفطار بتاعي. عملت كوباية شاي مع الجبنة الرومي والبيض. انا بحب كوباية الشاي كده مع ساندوتش الجبنة الرومي حتى لوحده من غير بيض. عايزة اقول لكم ان كان طعمه تحفة، والفطار كان حلو وكان عاجبني قوي. وخلصت بقى كده اليومي وانا نازلة. عايزة اقول لكم ان المطرة كانت بتمطر والجو كان حلو قوي، وكان في حلزونات كده في الارض ناحية الشجر، فكنا بنتفرج عليهم. كانوا ماشيين شكلهم حلو قوي. اللي انا مسكتهم دول طبعا كانوا بيخشوا لجوه، بس كانوا حلوين قوي، فخدت واحده معايا اهي، كان شكلها حلو قوي. بس كده يا حبايبي، قولولي فطرتوا واتغديتوا ايه النهارده في الدايت.